D'abord, on a la racine carrée. La racine carrée. Qu'est-ce que ça veut dire la racine carrée? Ou un nombre qui s'appelle le groupe J. Déjà, في les derniers jours ديال العام الفات c'est-à-dire ديال الدوزيام اني اللي كنرمزوا بهكا وكيكون سي لو جروب كينتمي لو جروب دي نومبر ريال اللي هما لو جروب غون ار. كيسكو سي هاد لا راسين كاري؟ هاد لا راسين كاري بحال ان نومبر اللي كنقدروا مثلا ملي كنقول لكم مثلا راسين 7 هذا سي النومبر اللي ما يمكنش تكالكوليه هكا، خاصك تكالكوليه بالكالكولاتريس. مثلا راسين 13 داكوغ. مثلا راسين مثلا جو سي با راسين 16 راسين 16 اللي كالكولابل باسكو كاع لي نومبر زونتي ناتوريل كتقدروا انكم تدخلوهم، لي نومبر ديسيمو كتدخلوهم، صوف ان هاد لا راسين كاري سي لو جروب دي نومبر ريال. هاد لا راسين il doit être toujours positif. ما عمركم ما غتلقاو à l'intérieur ديالو un nombre négatif. Il doit être toujours racine 7. ما عمركم ما تلقاو racine moins 7. Jamais. D'accord? Il doit être toujours positif. يعني مشيتو درتو نيجاتيف عرفوا بان كاين تما شي فوت. اذا مثلا راسين 16 راسين 16 هي راسين 4 او كاري. باش نقدروا نسامبليفيو هاد راسين كاري باسكو ملي كيكون ان نومبر انكالكولابل ما يمكنش، ولكن ملي كيكون ان نومبر نقدروا نديروا له كاري بحال كنحيدوا الاوكاري مع لا راسين، بحال هو كي اونلوفي لينا لا راسين هاد الاوكاري. اذا اش كيساوي لنا راسين 6 كيساوي 4. مثلا راسين 121 121 هي راسين 11 او كاري هي 11. مثلا راسين 12 راسين 12 كتقولوا فوالا ما يمكنش باسكو ما كاينش عدد كنضربو في نفسو كيعطينا 12، ولكن اون بو اونلوفي. كنحاول هاد 12 نديرها سو فورم دي بتي نومبر بالنسبه بحال جدول الضرب. كنقول 12 هي 4 في 3 داكوغ، وانا يعني كتحاول تخرج منها واحد العدد اللي نخرجوا منه الاوكاري. راسين 4 فوا 3 يعني اللي هي راسين 2 اوكاري فوا 3. اذا كنحاولوا تندير لكم لو رسمه كنحاولوا هذه كنخرجوا شكون اللي كنخرجوا غير 2 كتولي لنا هي 2 راسين 3 داكوغ. انا هذه غادي نزيد نسامبلي، انا بغيت نشرح لكم فيها ولكن انا غادي نسامبليفي لكم فيها لو طرافاي. اذا هذه لا راسين كاري. لا راسين كاري يعني هو واحد العدد اللي كيتم واحد الكوب ديال لو كوب دو نومبر ريال. اذا بالنسبه لي ريلاسيون بالنسبه لا راسين كاري، لا راسين كاري de a plus b il est différent de la racine carrée de a plus la racine carrée de b. Comment? ما عمركم exemple مثلا عندنا la racine carrée de 4 plus 9 عندنا 4 هنا ونشوف la racine carrée de 4 plus la racine carrée de 9 اش كتلاحظوا؟ هادو كنجمعوهم هي la racine carrée de 13. par contre هادي كنقدروا نخرجوا ل 4 يعني هي la racine carrée de 2 au carré plus la racine carrée de 3 au carré. غتجيو الاو كاري مع اسمو هي 2 بلس 3 هي 5 و5 هي ديفيرون دو 13. اذا معنى هذا ان هاد لوبيراسيون ما كنديروهاش ملي كتكون الزائد وسط الجذر ما تحاولوش تقسموا الجذر حسبوهم داكوغ. لا ميم شوز بالنسبه للناقص لا راسين دو ا موان بي هي ديفيرون دو لا راسين دو ا موان لا راسين دو بي. يعني هاد لوبيراسيون ما ديروهاش في الجمع وما ديروهاش في الناقص، مي كنقدروا نديروها في الضرب. La racine a sur b كيساوي la racine de a la racine de b. D'accord? Ou la racine de a sur b هي la racine de a plutôt sur la racine de b. يعني مثلا بحال هنا عندكم la racine de 4 fois 9 on dit la racine de 4 fois la racine de 9. La racine de 4 fois 9 هي la racine 36 وحنا كنعرفوا بجدول الضرب 36 هي لا راسين 6 au carré و 6 au carré هي 6. par contre la racine de 4 هي la racine de 2 au carré. la racine de 9 هي la racine de 3 au carré يعني هي 2 fois 3 6 6. اذا هي خرجت لنا الميم ريزولتا. لا ميم شوز بالنسبه للقسمه صوف ان بي خاصها تكون ديفيرون دو زيرو باسكو كاينه في المقام والمقام معمركم كيساوي صفر. اكزومبل لا راسين مثلا نديرو لا راسين نديرو 9 sur 4. On dit la racine 9 sur la racine 4. La racine 9 sur 4 هي la racine de 3
sur 2 au carré. يعني 3 sur 2. هذه sur 4 هي la racine de 3 au carré. C'est la racine de 2 au carré. Racine مع racine 2 racine مع 2 racine 3 sur 2. إذا on est dans le bon choix. إذا هذه بالنسبة للأوبيراسيون سي أنا racine carré. إذا بالنسبة لراسين كاري كيقولوا لكم سامبليفي. أول حاجة كيقول لكم سي سامبليفي. كيسكو سي دي سامبليفي؟ يعني كيعطيكم واحد لوبيراسيون. نعطيكم إكزومبل. كيقول لكم أ إيت إيكال ندير لكم هي 2 راسين 5 بلس 3 راسين 50 سي 50 غندير لكم مثلا 25 25 فوا 2 سيتادير 50 5 5 fois 16, 5 fois 6, c'est-à-dire 80. D'accord? C'est un moins 4 racine 75. 75, normalement, il y a 25 fois 3. 25 fois 3. 25 fois 3, 15 et 75. 25 fois 3, ou bien 9 fois 5, c'était 45. Allez, dit 45. علاش غنقول لكم علاش انا بغيت ناخذها اكزاكت. اذا هنا كيعطيكم هذه كيقول لكم سامبليفي. كتقولوا فوالا انا عندي 80 ما كايناش في جدول الضرب و45 كاينه، ولكن انا علاش كنعتمد كيكون كنجي كنشوف هاد العدد اللي ما كاينش في لاغاسين. معنى ان 80 خاصنا نقسمها على 5 و75 كنقسمها على 5 باسكو ملي كيعطيكم هادي سي سيغ خاصكم تلقاو الميم غاسين. كنجي كنخلي هاد دو غاسين 5 وكنقسم كندير 3 كنخليها 3 وكندير فوا غاسين هاد 80 كنقسمها على 5. 80 على 5 شحال غتعطينا؟ الا قسمنا 80 على 5 شحال تعطينا؟ تعطينا 1 3 30 6 تعطينا 5 في 16. اذا غادي ندير 5 في 16 موان 4 راه 45 كاينه في جدول الضرب اللي هي 9 في 5. كنحاول نخرج هذا في الاعداد الاخرين ومنها كنجي كندير دو راسين 5 بليس كنحاول نشوف لي كاري الاوكاري اللي كاينين هنا. عندي 16 هي 4 اوكاري 4 9 هي 3 اوكاري. سي بون. من بعد كنجي كنشوف دو راسين 5 باسكو 5 مبغيتش تحسب، ولكن هاد 4 كنخرجها اش تولي ليا؟ غتولي هي 3 في 4 راسين 5 موان 4 فوا 3 راسين 5. سي بون. هي دو راسين 5 بلس 12 راسين 5 موان 12 راسين 5. اش كتلاحظوا؟ هادو سون دو نومبر اوبوزي كنضرب عليهم في الاخر غتبقى لي 2 راسين 5. اذا هذه هي العمليه ا ايكال 2 راسين 5. هذه بالنسبه للسامبليفيكاسيون. من بعد قلنا بالنسبه للمقارنه ديال الاعداد الكسريه بالنسبه للاعداد الجذريه او الاعداد الراسين كاري، قلنا بور كومباري دو نومبر افيك راسين كاري كنديرو لهم او كاري سي نورمال. دابا بالنسبه للاعداد اللي كيكونوا لا راسين كاري في المقام، مثلا 2 راسين 3، دائما هذا ما عمركم ما تخليوه في المقام. الا كان عندنا عدد واحد باش كنحيدوه اننا كنضربوه في نفسه، كنديروا داك العدد وكنضربوه في نفسه، وكيف ما ضربنا هنا كنضربوا الفوق. يعني اش تولي لي؟ هي 2 راسين 3 sur racine 3 au carré. وراسين 3 au carré هي 2 راسين 3 sur 3. الا كانت مثلا 2 5 راسين 3. اذا هنا بلا ما تحاولوا ديروا لها الاوكاري باش كنحيدو بالاوكاري، يعني كنضربو في نفسه. ما تحاولوش تضربوا حتى هذه، يعني تخليو داك العدد اللي سون كا راسين كاري وتجيو ديروا راسين 3 فوا راسين 3 كتضربوه في لا راسين و 2 فوا راسين 3، يعني كنضربوه في لا راسين. اش غتولي ليا الفوق؟ غتولي 2 راسين 3 وتحت غتولي 5 فوا راسين 3 او كاري. سي بون. من بعد 2 راسين 3 اللي تنكالكولابل باسكو ils ne sont pas de même nature، عدد اللي فيه الجذر وعدد اللي فيه الجذر ما كتحسبوش. وهنا هي 5 فوا 3 يعني اش غتولي ليا؟ غتولي هي 2 راسين 3 sur 15. فهمنا على هادو؟ يعني ملي كيكون عدد بوحدو كنضربو في نفسو، ملي كيكون عندنا عدد افيك ان نومبر اونتي كنخليو لا نومبر اونتي كنديرو لا راسين كاري هي اللي كنديرو لها الاو كاري. 2 sur racine 3 moins 5. كنجي كنقول فوالا عندي لا راسين هنا، خاصني جو دوا l'enlever. Comment je dois l'enlever? Par ce qu'on appelle le conjugué. Le conjugué. Qu'est-ce que ça veut dire le conjugué? هو انني كناخذ نفس العدد، عندنا راسين 3 moins 5
وكنضربها في العدد نفسه ولكن افيك بليس. كانت البليس غنضربها في الموان يعني تولي بليس 5. داكوغ كيف ما درنا هنا لو برودوي في راسين 3 بليس 5 صافي غادي نديرو راسين 3 بليس 5. علاش انا غادي ندير هادي؟ علاقاش هادي غتعطينا ليكواسيون ليدونتيتي تروزيام ايدونتيتي رماركابل هي ا موان بي فوا ا بليس بي. فاش غتعطينا هي ا او كاري موان بي كاري. اذا اش غتولي العمليه؟ راسين 3 بليس 5 والتحت تولي لي هي راسين 3 اللي هي هادي هي ا وهادي هي بي. اذا غتولي لي راسين 3 او كاري موان 5 او كاري. هادي فوزافي لو شوا باش تحسبوها حسب تخليوها نقدروا الا بغينا نديرو لها النشر كنديروها هي 2 راسين 3 بليس 2 فوا 5 هي 10. والتحت غنحيدو لا راسين مع 3 مع 2 3 لا ميم شوز. هنا 5 مفيهاش لا راسين يعني موان 20 موان 25. البسط غيبقى كيما هو باسكو إلي انكالكولابل. هذا ماشي دو ميم ناتور. نحسبوها 3 موان 25 سيتادير لو بلي كون هو موان 25 موان 3 سيتادير 20 22. يعني الكونجيغي هو انك تاخذ العمليه الا كانت الموا كضرب في بليس بليس كضرب الموا. لو بليز امبورطون انك خاصكم توصلوا ليدونتيتي الثالثه اللي هي ا بليس بي فوا ا موان بي تيكال ا كاري موان بي كاري. سي بون. غادي كيف ما درت لكم انا لي راسين كاري ديجا شرحت لكم القواعد قلت لكم نورمالمون بالنسبه لراسين كاري سون دي ريلاسيون اللي خاصكم تشدوهم. اذا غنحاولوا ناخذ دابا كيلكو زيكزامبل. كنقول لكم مثلا ا ايتيغال راسين 3 موان 2 او كاري. اذا انا بالنسبه لراسين كاري سي نومبر هو الى بارتي واحد المجموعه جديده اللي هي ماشي جديده باسكو ديجا خديتو على ان ديال العام الفايت اللي هو مجموعه الاعداد الحقيقيه لو نومبر ريال. دونك سو كنتعاملوا معاهم بحال ان نومبر بحال لي نومبر زونتي بحال لي نومبر ديسيمو سي لا ميم شوز. يعني ديك لا راسين كاري ما تخلعكمش. راسين سي راسين سي ان نومبر داكور باسكو الدراري كيشوفوا لا راسين كيتخلعوا لا باسكو هي الراسين نو لا راسين كاري سي ان نومبر كيلكو سوا بحال لي زوطخ نومبر. دونك سو كنتعامل معاه بحال لي باز ديال لي زوطخ نومبر. يعني مثلا في هذا لو كا عندي راسين 3 موان 2 او كاري. اذا بيسكو هذه سي ايدونتيتي ماركابل كنحاول نربطها بديك الايدونتيتي اللي هي ا موان بي كاري اللي كتقول لي بان كتساوي ا كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري. كنجي كنقول ستوب. اذا فين هي ا كنحاول نجي الا ما عرفتش انني ندير كنديرها بحال هكا بوكو با. واحد المره يعني كنقول هذه هي ا وهذه هي بي ولكن ما تربطوش بالناقص باسكو الناقص كتكون هي هذه. اذا اش غادي ندير اش كتساوي ا كاري حتى الا الانسان اللي مازال ما عارفش كيفاش يطبق لي زيدونسيون ما كنمشي بهاد لا ميثود اللي كنقول لك. كنجي كنقول ا كاري هي راسين 3 يعني راسين 3 او كاري موان 2 فوا راسين 3 فوا 2 بلس 2 او كاري. نجي نحطهم ونبدا نحسب. كنقول فوالا انا عارفه انا راسين كاري ماشي مع 2 اذا سي 3 موان 2 فوا 2 لا راسين 3 كنعتبر بحال عدد اللي ما كيشبهش ليهم سي با دو ميم ناتور سي سيور. اذا كنحاول نحسب لي نومبر دو ميم ناتور 2 فوا 2 هي 4 راسين 3 بلس 4 نحسب 3 مع 4 غتولي هي 7 موان 4 راسين 3 وانا خرجتها. هادو ils ne sont pas calculables. pourquoi parce que اللي فيها راسين اللي فيها راسين ما فيهاش راسين بحال لي زيكس مثلا اللي كنبغي عدد فيه اكس وعدد فيه شي اكس ما كنحسبوهمش سي لا ميم شوز. اعتبروا ديك راسين بحال اكس. اذا عدد فيه راسين وعدد ما فيهش راسين ما كنحسبوهمش. هذه لا بروميير شوز. قلت لكم بالنسبه لي راسين كاري كتعاملوا معاهم بحال لي زوط يعني كانت ايدونتيتي كنتعاملوا بها كالنشر كنتعاملوا به. مثلا راسين 2 موان راسين 3 فوا راسين 2 بلس 2 راسين 3. هذه ماشي ايدونتيتي. بوركوا كاينه راسين مي هذه راسين 3 وهذه دو راسين 3 عندكم تغلطوا باسكو الا بغينا نديرو ايدونتيتي خاص يكون عندنا ا بي سي لا ميم شوز. هنا كندير ديفلوبمون كنديفلوبي بهذه الاولى نحاول نحط العمليه راسين 2 فوا راسين 2 وديما نمشيو بلس راسين 2 فوا 2 راسين 3 بلس هذه عندي موان راسين 3 نكتبها بحال هكذا ما حتى واحد ما غيمنعني. راسين 2 بلس موان راسين 3 فوا 2 راسين 3. انا اش كنقول لكم هكذا باش ما تغلطوش ليا في ليسين لان الا مشيتو تغلطوا في ليسين غيمشي ليا كلشي داكور. اذا دو بريفيرونس حاولوا تحافظوا على الاسم. وكنبدا نحسب راسين 2 فوا راسين 2 هي راسين 2 او كاري. راسين 2 فوا راسين 3 باسكو شنو قلت لكم راسين ا فوا راسين بي فوا إلي كالكولابل كنديرو ليا راسين ا فوا بي داكور.
ولكن ملي كتكون غاسين ا بلس غاسين بي راه ما نجمعوهاش، راه ميم شوز بالنسبه للضرب. بالنسبه للناقص اذا كتولي ليا هذه كنقدر نحسبها مع هذه، اش كتولي ليا بلس 2 غاسين 2 فوا 3. هذه وهذه حتى هي الى كالكولابل موان باسكو نيجاتيف غاسين 2 فوا 3. شفتوا موان بلس سي موان غاسين يعني 2 غاسين 3 او كاري. سي بون نحاول نكملها لكم هنايا. اش كتساوي لي؟ نبدا نحسب بي تيكال غاسين 2 او كاري. نديرها لكم نعاودها لكم هنا غاسين 2 او كاري فوا بلس 2 غاسين 2 فوا 3 moins racine 2 fois 3 moins 2 racine 3 au carré. كنا نحسب racine 2 au carré. 2 au carré كيمشي مع racine 2. 2 fois 3 c'est 6. Racine 2 fois 6 c'est 6. Racine 2 fois 3 c'est 6. Moins 2 fois 3 c'est-à-dire 6. نبدا نحسب هادي وهادي ils sont calculables. يعني 2 plus 3 plus 6 moins 6 plutôt c'est moins 4. هادو وهادو عندهم الميم غاسين. ولاحظوا بانكم ميمكنلكمش تحسبوا الا كان عندنا الميم غاسين. اذا بيسكو غاسين 6 غاسين 6 كنقول جوج غنجي نحط ديك غاسين 6 نحطها لو بلو كون سي بلس وكنجي كنقول جوج ناقص بحال كنعطيو هنا واحد. جوج ناقص واحد هي واحد. هاد واحد بلا ما تحطوه يعني في لافان هي موان 4 بلس غاسين 6. بحال ملي كتكون ان فوا اكس مكنحطوش الان كنديرو غير اكس. كيكون هذا سي النمبر عادي. مثلا نعطيكم مثلا simplifie مثلا c est égal مثلا racine 50 d'accord moins 2 racine 18 plus 2 4 racine 2. ملي كيعطوك هاد السامبليفيكاسيون اش كنديرو؟ كنحاولوا تنشوفوا العدد اللي داخل لينا الجذر وما غيعطيش يخرج اللي هو 2. الا اش كنديرو باسكو كنخدموا شويه لوجيكمون في هذه كنحاولوا هاد الاعداد اللي لداخل كنقسموهم على هاد 2 باسكو هذا هو لا باز اللي غنلقاو سي سيغ غنلقاو نفس العدد. كنجيو كنديرو 50 ديفيزي بار 2 عطاتنا هي 25 فوا 2 داكوغ موان 2 18 ديفيزي بار 2 هي يعني فوا 2. يعني هنا هذا كيعطيوها لكم ديجا كيعطوكم باش غتبدل. اذا 25 نورمالمون هي راسين 5 او كاري فوا 2 موان 2 فوا راسين 3 او كاري فوا 2 بلس 4 فوا راسين 2. كنحاول نخرج الاعداد اللي عندهم الاوكاري. هادي غتولي هي 5 راسين 2 ما تخرجش. هذا هي 3 3 فوا 2 2 فوا 3 غنديرها لكم باش تبان لكم اكثر بلس 4 راسين 2 ومن بعد نكالكولي يعني هي 5 راسين 2 موان 6 راسين 2 بلس 4 راسين 2. 5 بلس 4 هي 9 باسكو كنجمع لي بوزيتيف. 5 بلس 4 هي 9 باسكو عندنا الميم راسين. اذا ممكن نجمعو 5 بلس 4 هي 9 9 موان 6 سيتادير هي 3 راسين 2. هانتوما خرجتو العدد. مثلا نعطيكم اكزومبل. مثلا عندكم تي ايكال مثلا راسين 5 سور مثلا موان 1 سور راسين دو 3 موان 2 مثلا حتى راسين 2 نديرها ماشي مشكل باسكو بغيتي ديرها يعني على حسب ليكزارسيس. اذا قلت لكم ملي كتكون عندك ان نومبر بلا راسين كاري كنضربوه في لو كونجوغي. كيسكو سا دير لو كونجوغي؟ هي انني كناخذ العمليه وكنضربها في يعني لو كونجوغي يعني انا الا كانت بلس كنرد مو الا كانت مو كنرد بلس. مثلا هنا مو غتولي راسين 3 بلس راسين 2 وكيف ما ضربت هنا في راسين 3 بلس راسين 2 كنضرب فوق راسين 5 موان 1 فوا راسين 3 بلس 2 بلس راسين 2. علاش؟ باسكو توجور هنا كتكون عندك خوازيام ايدونتيتي اللي هي خاصك تلقى ا بلس بي فوا ا موان بي. اذا اش غتولي ليا هادي اش غتولي ليا؟ غنجي المقام غتولي هي راسين 3 او كاري موان راسين 2 او كاري. بوركوا؟ باسكو هي ا وهادي هي بي. نجي الفوق عندي لو شوا. بان ليا بان العمليه الا درتها غتكون ليا غير طويله نديرها ماشي مشكل. ما بغيتش انا نحيد ما بغيتش ندير النشر جي لو شو. علاش؟ باسكو ما غيقولوا لك والو الا كنتي انك الا نشرتي غتوصلش سامبليفيكاسيون. هنا بان لي انا ما وصلتش شي حاجه باسكو راسين 3 15 راسين 10 ما كاينش شي حاجه. اذا نخليها باسكو تعطيني هنا واحد وهذيك الفوقانيه نخليها كما هي. من بعد ملي كنجي هكذا
كيفية الان كتولي راسين 7 موان زد سي راسين 3 بلس 2. اذا غنكتفي لكم بهذا القدر بالنسبه لي راسين كاري. لا بروشين فيديو ان شاء الله غيكون على تاليس، غندير لكم تاليس داكور، ومن بعد غندير لكم بيتاغور باش نحاول نجيب لكم ليكزام اللي غيكون ان شاء الله جو في الموا اب، ما عرفتش اكزاكتومون لا دات. تساعدوني بلي لايك بلي بارطاج بكو داكور وبلي زابونمون. بون شونس، باي باي.